السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم في قناه شهوات امين ديليز غاتو. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم كيك بارد بطبقه كريميه، كيجي لذيذ بزاف، ساهل، مكونات بسيطه ومتوفره في كل منزل. اذا نشوفوا اول حاجه كنبداو بها وهي الكيك. نشوفوا شنو غادي نحتاجوا ليه في المقادير، عاد نشوفوا ان شاء الله باقي المكونات. اذا بالنسبه للكيك غادي نحتاج جوج بيضات حجم صغير، عندي ساشي ديال الخميره ديال الحلويات وساشي ديال السكر بنكهه الفانيلا، عندي جوج ملاعق كبار ديال بودره الكاكاو، قبصه ملح. بالنسبه الباقي المكونات في العبار كله بكاس ديال العنبه، عندي نصف كاس سكر سنيده، نصف كاس زيت، نصف كاس حليب، وكاس ديال الدقيق ديال الحلويات. وندوزو ان شاء الله نشوفوا طريقه التحضير. اول حاجه كنديروها كناخذوا اناء كنوضعوا فيه البيض ديالنا، السكر سنيده، كيف قلت لكم العبار كله بكاس ديال العنبه. غادي ندير السكر بنكهه الفانيلا، الا ما متوفرش عندكم ممكن تستعملوا قشره ديال الحامض. غادي نخلط هاد المكونات مع بعضهم. بالنسبه لهذا الكيك ممكن انكم توضعوا المكونات كلها في الخلاط وتخلطوها، يعني بالطحين بكل شيء ليها. انا استعملت الاناء باش حتى اللي ما عندوش الخلاط يعرف بلا راه عادي يمكننا كنستعملوا غير هاد اليدويات. صافي، ماشي كنطلعوا البيض فقط كنحسوا بالمكونات تخلطوا كنحبسوا. دابا غادي نضيف الزيت، نصف كاس عنبه، غادي نضيف الحليب، صافي. بعد ما تخلطوا لي غادي نجيب صفايه وغادي نضيف الكاكاو، لان كيف كتعرفوا الكاكاو كيكونوا فيه حبيبات كثار. هانتوما كيف كتشوفوا معايا. غادي نضيف خميره الحلويات حتى هي ديما نغربلوها. الا كنتو غديروا في الخلاط فكديروها هكا وهي راه كتخلط. هذا الكيك سريع يعني دغيا تيتحضر. وغادي نضيف الدقيق اللي انا ديجا مغربلاه صافي. وغادي نخلط هاد المكونات تنحصل على كيك يعني عجين ديال الكيك اللي كيكون شويه خفيف، ما كيكونش ثقيل، حيت حنا ما بغيناهش يطلع، بغيناه غير يجينا رطب وهشيش ويعطينا طبقه اللي كتكون متساويه، ما كتكونش يعني عاليه. يعني واخا كنخدموا بالفوي هذا ديال اليد من الاحسن نسرعوا باش يتخلطوا لنا المكونات مزيان. ها انتم كيف كتشوفوا الخليط واجد عندي. دابا ما بقى لي غير نجيب الصينيه ديال الفرن ونوضعوا فيه، وغادي ندخلوا الفران بارد، يعني ما يكونش مسخن من قبل. انا غادي نديرو هي بالنسبه لهذا الكيك ضروري خصو المول اللي كيتحل من الجناب، ولا ما عندكمش هذا كتستعملوا هاد الاطارات اللي هو اللي من بعد غادي ندير. هانتوما غتشوفوا معايا باقي المراحل. هاد الاطار كتحطوه في الصينيه ديال الفرن وكتطلعوا الوراق ديال الفران على الجناب، كتحاولوا انكم تلصقوه معاه وكديروا فيه الكيك ديالكم. انا غادي نخدم بهذا هو الاول، عاد من بعد نمونطي في الاخر. اذا غادي نجيب الكيك ديالي، غادي نحاول نصبو. هنا راني واضعه ورق الفرن ودهنه الجناب بالزبده والدقيق. غادي نكب الخليط ديالي هنا، صافي. دابا الكيك ديالي واجد انه يدخل الفرن. نحاول انني نوزعو على الجناب، راه كيبان لكم كميه قليله ولكن لا، راه كيطلع شي شويه كيعطينا القياس اللي حنا باغيين.
اذا كيف قلت لكم الكيك ديالي واجد باش يدخل الفران. غادي ندخلو الفران على 180 درجه. الفران ما مسخنش من قبل. غادي ياخذ ليا ما بين 20 حتى 25 دقيقه، ونتلاقاو ان شاء الله من بعد ما يطيب باش نشوفوا باقي المراحل. رجعت لكم البنات، ها نتوما كيف كتشوفوا معايا الكيك ديالي من بعد ما خرج من الفران راه باقا. يلا خرجته مباشره. جيت نوريكم شنو غادي ندير له. وكناخذوا عود ديال الشواء، كنحاولوا نثقبوه مزيان وغادي نسقيوه الطريقه المعتاده. يعني اي حاجه عندكم بغيتو تسقيو بها كتسقيو بها عادي. انا غادي نسقي بنص كاس. مهم العبار خصو يكون هو نيت. نص كاس ديال العنبه، يا اما حليب يا اما حليب وقهوه شاطو لكم من الصباح مخلطين، يا اما قهوه بوحدها. مهم وحده فيهم. انا غادي والحليب يكون بارد اولا السائل اللي غتسقيو به يكون بارد، والكيك كيكون سخون باش كيتشرب لينا السائل كله. نتوما كيف كتشوفوا معايا هذا غير كيشرب باقي سخون. غادي نجيب شي حاجه باش نقبطو صافي. هانتوما كيف كتشوفوا راه في البلاصه كيشرب. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نخليه جانبا يبرد، وغادي ندوزو ان شاء الله نوجدوا له الطبقه الكريميه. ولكن الكيك ديالي ملي غادي يبرد باش ما نطولش عليكم في الفيديو، انا غادي نردو في هذا الاطار. يعني غادي ناخذ الطبسيل اللي غادي نقدم فيه الكيك ديالي، وغادي نوضع هذا الكيك وسط هذا الاطار، عاد غادي نوضع فوق منه الكريمه. هذه المرحله قلت بلا ما نصورها لكم لان راها واضحه باش ما نطولش عليكم. اذا البنات دابا غادي ندوزو نشوفوا الطبقه الكريميه شنو غادي نحتاجوا لها في المكونات. عندي اول حاجه نصف لتر من الحليب. عندي هنايا فلون بنكهه الكراميل وزن 50 غرام. هذا اللي فيه السكر اللي كيكون بالسكر. الا استعملتوا العادي يعني الصغير اللي ما فيهش السكر فكتعوضوا السكر بالسكر سنيده. مهم عندي نصف لتر حليب. عندي علبه ديال الفلون وزن 50 غرام. غادي نضيف هنايا بالنسبه ان الفلون ديالي فيه السكر غادي نضيف هنا ملعقه كبيره وحده ديال السكر سنيده. عندي ملعقه كبيره مملوءه ديال النشا. عندي 3 ديال الجبن مثلث. عندي هاد البسكوي هذا راه معروف يعني ديال الكوك. غادي نحتاج ديال درهم اللي فيه 6 ديال اللي فيه 8 ديال القطع عفوا. وغادي نحتاج ملعقه صغيره ديال الكاكاو فقط باش تغير لي اللون، تعطيني شويه اللون مغلوق. وندوزو ان شاء الله نشوفوا طريقه التحضير. اذا كناخذوا كاسرونه على هذا الشكل، كنوضعوا فيها نصف لتر من الحليب. غادي نوضع ساشي ديال الفلون. من الاحسن تستعملوا هذا صراحه كيكون حتى بنين على الصغير. كيس واحد من فئه الوزن ديالو 50 غرام. غادي نوضع ملعقه صغيره ديال الكاكاو. غادي نضيف السكر سنيده. عندي هنايا ملعقه كبيره ديال النشا. غادي نخليو هنايا كيف كتشوفوا معايا الجبن والبسكوي. غادي نحرك هادشي مزيان. غادي نوضعو فوق النار. المهم انا غادي نستمر في التحريك. غنحركو مزيان خارج النار، ومنين نوضعو فوق النار غادي نستمر في التحريك حتى يسخن لي مزيان، يعني حتى يوجد يعني يولي ليا شويه كريمي لان حنا دايرين غير معلقه وحده ديال النشا فما غاديش يتقال بزاف. وداك الساعه غنرجع لكم ان شاء الله باش نشوفوا ان شاء الله تتمه المراحل. ودابا اخواتي من بعد ما وجد ليا الخليط ها هو حدايا في كاسرونه. غادي ناخذ هاد القطع ديال البسكويت. الا بغيتوا الكريمه تجيكم خفيفه شويه يعني ما تجيكمش جامده بزاف فاستعملوا غير 6 ديال القطع. انا غنوضعهم 8 لان حتى البسكوي غيخلي لنا القوام ديال الكريمه يجي متماسك. غادي نضيف 3 ديال الجبن غادي يعطينا داك الملوحه مع الحلاوه تعطينا واحد البنه زوينه. 3 ديال القطع. الكيك ديالي راني درتو في الاطار الدائري اللي وريتكم ورديتو للثلاجه كيبرد صافي. دابا هذا الخليط غادي نضيف عليه هذا اللي حضرت. هانتوما كيف كتشوفوا راه كيجي شويه كريمي كيجي شويه خاتر. نكحز باش ما تضبوبش الكاميرا.
صافي وغادي نخلط هادشي مزيان وغنرجع لكم باش غادي نضيفوا هاد الطبقه فوق من الطبقه ديال الكيك. كيف كتشوفوا البنات هانتوما الكيك ديالي درتو في هذا الاطار، درتو في طبق التقديم مباشره. هذا هو الخليط ديالي من بعد ما وجد. دابا غادي نصبو فوق من الكيك غير بشويه باش ما يطلع لياش الفراتس ديال الكيك حيت سخون. هانتوما كيف كتشوفوا وحنا بالعاني طحناه سخون باش كيذوب لينا داك الفرماج وكيذوب لينا البسكوي، كيخليوهم يعني يذوبوا بسرعه يعطيونا هذا القوام الكريمي. هانتوما كنصبوها غير بشويه على هذا الشكل هذا، وداك المعلقه ديال الكاكاو كتغلق ليا شويه اللون، كتعطيني لون زوين. صافي دابا ما بقى ليا غير ندخل الكيك ديالي للثلاجه، نخليها على الاقل 3 ديال الساعات باش تمسك ليا مزيان وتقبط راسها. ومن بعد غادي نزينها. تزيين بطبيعه الحال كيبقى اختياري، ممكن تزينوها غير بالبودره ديال الكاكاو هكا، دردروها فوق منها، ديروها في الصفايه ودردروها فوق منها. انايا غادي نزينها ان شاء الله بالبنان يابس، الموز اليابس اللي كيتباع عند اللي كيبيعوا الفواكه الجافه، والكراميل. ونتلاقاو من بعد ان شاء الله باش نشوفوا التزيين ديالها ونشوفوا الشكل النهائي. ورجعت لكم اخواتي من بعد ما وجدت ليا الكيك ديالي. هانتوما كيف كتشوفوا راها متماسكه، جوج طبقات هما هادو كيف كتشوفوا معايا. بالنسبه للتزيين كيف قلت لكم انا غادي نزينها بالبنان يابس اولا الموز المجفف. ها هو هذا، انا عندي هاد العلبه هادي كيتباع هكا على هذا الشكل. وغادي نزيد نزين بالكراميل، ندير هكا خطوط لان كيف كتعرفوا الموز كيتواتى مع الكراميل، واصلا حنا دايرين فلون ديال الكراميل على هذا الشكل هذا. وكانت هذه هي وصفتي لهذا النهار، كنتمنى انها تنال اعجابكم. انا متاكده الا جربتوها غتعجبكم بزاف، كتجي بنينه بزاف. ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده من وصفات شيوات ام امين ديليز غاتو. مع السلامه.